السلام عليكم، معاكم يوسف واهلا بيكم في فيديو جديد من محاكي محل الالعاب. كنا لعبنا يا شباب اللعبه دي قبل كده في القناه وقطعنا عنها يعني، والنهارده ان شاء الله نرجع تاني. بس قبل ما نبدا الفيديو انزل تحت اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، واعمل لايك ويلا بينا نبدا. طبعا يا شباب زي ما انتم عارفين المحل بتاعنا اسمه يوكسل وموجود هنا، وخلينا نفتحه كده ونشوف احنا كنا عملنا فيه ايه. طبعا الكهرباء مش موجوده، خلينا كده نشغلها. والمحل يا شباب فيه 2 من الاجهزه يعني موجودين هنا وشغالين وموجودين بيستخدموهم الناس عادي، ولكن المفروض ان احنا نطور المحل ده ونكبره يعني عشان الناس اكتر تدخل وعشان نقدر نجيب فلوس اكتر بكتير، لان احنا دلوقتي تقريبا مش معانا فلوس اصلا. خليني دلوقتي اشغل الكمبيوتر الرئيسي بتاعي وبعدين افتح المحل منه وابتدي استقبل الزباين عشان يبداوا يستخدموا المحل يعني والاجهزه اللي فيه. زي ما انتم شايفين دلوقتي فتحت المحل ومعانا $60 بس، يعني مش هنقدر نعمل اي حاجه غير لما نجمع شويه فلوس. فهجمع شويه فلوس وبعد كده ارجع لكم تاني ونشوف هنعمل ايه في اللعبه. الزباين بدات تدخل يا شباب، والمفروض ان احنا نقبل الريكوست بتاعتهم ونخليهم يقعدوا هنا وناخد منهم الفلوس يعني بعد ما يخلصوا. خلينا نمسك كده المضرب في ايدينا يعني احتياطي لو حد فكر مثلا ما يديناش فلوس ولا حاجه. الراجل محترم اهو بيدينا فلوس يا شباب، واعطانا $57 وطلع فرحان يعني. مستنيين التاني بقى نشوف هيدينا فلوس ولا ايه. هو قاعد بيشرب سجاير وعايش حياته يعني زي ما توقعت. الشباب طالع ولا كأني في اي حاجه ومش بيدينا الفلوس بتاعتنا. فتعالى بقى كده معلش عشان انا محتاج الفلوس بتاعتي والله يعني. زي ما انتم شايفين زي العبيط بيحاول يضربني، خليني دلوقتي اضربه وخدت منه $49 يعني مبلغ مش قليل، وبرده ما كانش عايز يديهوني فيستاهل اللي حصل له يعني. دلوقتي بيقول لي ان مفيش زباين تاني هتخش من بعد الساعه 1، فالمفروض ان احنا نقفل الكافيه بتاعنا وبعدين نروح البيت ننام، وبعدين لما نرجع اليوم التاني نشوف لو يدخل لنا ناس ونجمع فلوس كمان. انا واخد المضرب في ايدي ورايح البيت، فخلينا نسيب المضرب جوه هنا وبعدين نقفل الباب ونروح على البيت. دلوقتي وصلت البيت يا شباب، خلينا ننام وبعد كده نروح نشوف. ودلوقتي يا شباب رجعنا اليوم التاني الصبح، وخلينا نروح على المحل بسرعه ونفتحه ونشوف هنعمل ايه. 2 hours later. طيب يا شباب بعد مجهود كبير جدا طبعا يعني جمعنا 2640، وكمان اشتريت لي شنطه يعني ب 470. زي ما انتم شايفين الحرامي كان هيسرقني بس الحمد لله ضربته قبل ما يطلع من المحل يعني، واخدت منه الكيس اللي كان هيسرقها يعني. زي ما انتم شايفين كان هيسرق الكيس كامله، فالحمد لله انا رجعتها يعني. المشكله ان هو راجع تاني عايز يسرقني فخلينا نضربه كده. ودلوقتي بالفلوس اللي معانا ممكن نعمل حاجات كتير جدا في المحل. دلوقتي خلينا نفتح المحل كده زي ما انتم شايفين عشان يدخلوا لنا الناس، ونروح على كلمه ماي كافيه اللي موجوده هنا ونختار الحاجات اللي احنا ممكن نعملها. اول حاجه وهي حاجه تقريبا رخيصه شويه يعني، ممكن نعمل تيب بوكس بحيث ان الناس تسيب لنا تيبس يعني غير الحساب بتاع الالعاب. ممكن الناس تسيب لنا تيبس يعني كده اكراميه منهم ان هم دخلوا المحل وكده. فخلينا اشتري التيب بوكس كده ب 294، وفيها شباب عربيه هوت دوج ممكن نعملها كده في المحل يعني، وفي كمان سبيكرز ممكن نشغل بيها اي موسيقى او اي حاجه الناس عايزينها، وفي ان احنا نعمل الباب بتاعنا اوتوماتيك بحيث ان هو يفتح ويقفل براحته. خلينا بس اقبل الريكوست اللي موجود هنا ده كده. A few moments later. دلوقتي يا شباب في ابلكيشن كده ممكن نحملها يعني ممكن تفيدنا يعني. مثلا زي الابلكيشن ده ممكن ان احنا نأجر منه ناس تساعدنا او تشتغل معانا، بحيث ان احنا ممكن نأجر منه مثلا بودي جارد يقف على الباب، او مثلا اي حد ممكن يساعدنا يطبخ او يعمل اكل للزباين وكده يعني. فهنستنى كده لغايه ما يحمل وبعدين نشوف جواه ايه وممكن نعمل ايه الحلقه دي. دلوقتي يا شباب اهو خلاص حمل تقريبا. زي ما انتم شايفين في ناس كتير ممكن ان احنا نأجرها يعني. دلوقتي يا شباب في الدميه دي ممكن تجيب الانتباه للناس ان هي تخش عندنا، وفي كمان الجارد دوت بيساعد ان احنا نحمي المحل بتاعنا من الحراميه او من اي حد عايز يفجره او يعمل فيه اي حاجه. وفي الكلينر ده كمان ممكن نشتريه ويخلي المحل نظيف على طول يعني. في كذا حاجه يا شباب ممكن نعملها، بس احنا ممكن نشتري الدميه دي يعني بتخلينا الناس كده تخش على طول وب150 في اليوم يعني. ممكن يا شباب عشان نحط اجهزه تانية ممكن نوسع المحل، فاحنا ممكن كمان نحط نيو روم هنا ب 799، فممكن ندفع 799 كده زي ما انتم شايفين، والمحل بتاعنا هيكبر دلوقتي زي ما هوريكم يعني. زي ما انتم شايفين المحل بقى اكبر بكتير. خليني بس اخد الفلوس من الست دي. وزي ما انتم شايفين المحل بتاعنا كان اخره هنا وبقى اخره هناك يعني، حطينا كده روم زياده وممكن نحط فيها اجهزه وكل اللي احنا عايزينه. وزي ما انتم شايفين جبنا الباندا ديت بترقص يعني عشان تجذب الزباين وكده. زي ما انتم شايفين دايما بيخش لنا الزباين بسرعه. ودلوقتي يا شباب عدت الساعه 1 فمفيش اي حد هيدخل، فقفلت المحل كده عشان ارتبه يعني واظبطه لليوم الجديد. زي ما انتم شايفين كده خلينا ننظف المحل. دلوقتي نظفنا المحل وباقي يا شباب في حاجه عايز اعملها لكم. دلوقتي يا شباب نظفنا المحل زي ما انتم شايفين، بس في حاجه عايز اعملها معاكم. عايزين ندخل على امازون اللي موجود هنا ونعمل طلبيه كده لشويه منتجات احنا محتاجينها في المحل. دلوقتي يا شباب انا بفكر ان احنا نجيب تكييفات في المحل عشان المحل يكون مكيف يعني، فممكن نشتري 2 من اللي هو ب 500 ده. في يا شباب الماكينات بتاعت الاركيد دي ممكن الناس تلعب عليها وتدينا فلوس برضو، فممكن نشتري منها برضو 2 يعني. في هنا ب 325 وفي ب 560، فممكن اشتري واحده من اللي هي 325 ديت. وكمان يا شباب بحس المحل بتاعنا مش منور قوي، فممكن نشتري كده اضاءه نحطها في المحل. ممكن يا شباب نجيب 3 من الاضاءه دي او ممكن 2 بس عشان يكفي الفلوس اللي معانا يعني. زي ما انتم شايفين الفاتوره عامله 1823 يعني كده هنخلص كل الفلوس اللي معانا، بس خلينا نشتريها مش مشكله. كده اشتريتها زي ما انتم شايفين وهنستنى انها توصل، واول ما توصل ان شاء الله
هركبها معاكم واحده واحده. زي ما انتم شايفين يا شباب الطلبيه وصلت هنا وموجوده كل الكراتين بتاعتها، وزي ما انتم شايفين دي الاضاءه اللي انا ماسكها في ايدي، فممكن احطها في السقف هنا كده زي ما انتم شايفين. خليني بس اخد الفلوس من الراجل ده. وكمان في اضاءه تانية هنا كده اشتريتها برضو، خلينا نحطها جوه كده. الاضاءتين يا شباب موجودين بس احنا مش فاتحين النور يعني. ثانيه واحده كده، كده فتحنا النور زي ما انتم شايفين والاضاءات منوره اهي، فادت المحل اضاءه كويسه يعني. ممكن تشوفوا الفرق كمان لو قفلنا النور، يعني زي ما انتم شايفين في فرق كبير. ودلوقتي جينا اللحظه اللي احنا نركب فيها التكييف بتاعنا عشان المحل يكون مكيف يعني. فممكن احط واحد ليا هنا كده واحط واحد للزباين جوه يعني. خليني كده اخد التكييف التاني من هنا واحطه للزباين جوه في الناحيه دي، يعني زي ما انتم شايفين هنا كده. هنشغله من هنا يا شباب ونخليه اوتو بحيث ان هو يظبط الحراره بتاعته حسب الجو. وده كمان هنعمله نفس الكلام، هنيجي من هنا ونشغله وبعدين نعمله اوتو. ويا شباب في الماكينه بتاعه الاركيد اشتريناها ونسينا نحطها يعني. خلينا دلوقتي نحطها جوه المحل. خليني دلوقتي احطها جنب الجهاز ده هنا كده. ودلوقتي زي ما انتم شايفين ماكينه الاركيد موجوده وممكن الناس تستخدمها وتلعب عليها عادي يعني. 2000 years later. دلوقتي يا شباب جمعت فلوس كتير جدا بعد لعب كتير جدا جدا يعني، وجمعت 4312. فدلوقتي ممكن ان انا اشتري الجارد دوت، بيدينا 5 ايام ب $300، فممكن اشتريه يعني عشان ما حدش يزعجنا بعد كده. فدلوقتي يا شباب اشتريته، وده وظيفته ان هو ما يدخليش اي حراميه او اي حد عايز يفجر المحل لجوه المحل ابدا يعني. وفي واحد تاني هنا يا شباب وظيفته اللي ما يدفعش يروح يجيب منه الفلوس على طول من غير ما انا اتعب نفسي يعني واجري وراه واجيب منه الفلوس وكده، فممكن اشتريه برده. وفي يا شباب الكلينر ده بيخلي المحل دايما نظيف وب 600 لكل 3 ايام، فممكن اشتريه كمان. وكده اتبقى معانا 3182. زي ما انتم شايفين يا شباب الجارد جه وقف هنا، وفي واحد تاني واقف هناك بسلاح كمان يعني. فلو جه اي حرامي او اي حاجه ما تشيلوش هم يعني، مفيش اي حد يقدر يقرب لنا دلوقتي. انا اجرت الموظفين دول، وصاحبنا ده عمال يرقص يعني ما بيتعبش، بسم الله ما شاء الله يعني. معايا شنطه كده يا شباب تعبانه يعني، فيها مكان لحاجتين بس، فممكن ان انا اروح ابيعها واخد فلوسها يعني وبعدين اشتري اجهزه. دلوقتي يا شباب بعت الشنطه ب 617، انا اصلا اشتريتها ب 400، مش فاهم ازاي ده حصل، بس يلا ما علينا يعني، هو الراجل بيضحك عليه ومبسوط يعني. فدلوقتي يا شباب بقى معانا 3998 يعني تقريبا 4000. الشباب لسه واخد بالي ان في اوبجيكتيف هنا بيقول لي ان انا لازم اخد 3 مضارب من بتوع البيسبول واديهم للراجل اللي هو بيكون بيتجول في المدينه ده. فدلوقتي يا شباب خلينا نروح كده اشتري شنطه بدل اللي انا بعتها. خلينا اشتري كده الشنطه اللي ب 1000 دي، وفيها مكان يا شباب لاربع اماكن، فيعني 4 حاجات، فدي حاجه حلوه. خلينا ناخد ال3 مضارب اللي موجودين هنا ونحطهم كلهم في الشنطه يعني، وبعدين نوديهم للراجل. فدلوقتي يا شباب هو بقى عليه علامه خضراء يعني، فممكن نكلمه دلوقتي. بيقول لي ان انا مش معايا فلوس ادي لك فلوس دلوقتي، بس انا ممكن اظبطها لك بعدين. فشكلنا كده اتضحك علينا رجاله ولا ايه؟ زي ما انتم شايفين طبعا يا شباب الكلينر مخلي المحل يعني ما فيهوش اي حاجه، فمخلي المحل نظيف كده بسم الله ما شاء الله يعني. فان شاء الله يا شباب في الحلقه الجايه ممكن نبيع الاجهزه القديمه دي ونبدلها باجهزه جديده، وكمان نزود عدد الاجهزه يعني. وبس ده كان الفيديو بتاعنا النهارده، اتمنى يكون عجبكم الفيديو وعجبتكم اللعبه. لو عجبك الفيديو انزل تحت اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، واعمل لايك. وكان معاكم يوسف، ومع السلامه.